بناتي، شلونكم؟ اليوم عندنا سلسلة الحزورات، ولا تحبون حطوا لايك واشتراك. هذا أنا من توم. نبدأ الحزورات. ما الشيء الذي كلما طول يقصر؟ هذا السؤال صعب، العمر. مبروك. شنو هو؟ عرفت، احسنت، يلا. عبالي حاطيني 10 مليون مثل عادتي تربح. لا، عاد تربح يا بطل. كم لو قلت لك؟ يلا يلا، ما يقع وسط بغداد؟ هذا السؤال كلش سهل، غرب شرقي. يا باشا يا فدال، مو احسن لك؟ شنو؟ غير هو بابو شرقي. يلا، ما شيء الذي يكتب لا يقرأ؟ يد القلم. صح، مبروك. ليش؟ شنو خالك قبال شنو؟ اسكت لك لو اذبح طليان. ونجحت. لا صح، لا ما عض، ما هو؟ الإبرة. طاح حظك وحظ حظك وحظ عقلك، غير المشيط يا. شلون مشيت؟ الصدق صحيحة. مصدقك وقاطعك الا يمشي الا بالضرب هذا. يدي وطي. انت المطي متعقلك ان شاء الله، والجواب مسؤول مش. شنو هو؟ بشمال. والله صحيح، طاح حظك وحظ اللي سألك. إيه، يتحرك وراك دائما، لا أنت لا ترى. مبروك، فزت ويانا بقلاص مي، بسم الله. شنو غير اللي طاح حظك. اسمه بلا إذن يتكلم بلا لسان، ايش بيك ما دخلت دعتي؟ الجواب شنو هذا؟ التليفون. ضيق عطش الطين ماي حموت. موتت. والماي حتى ما. القصة الأولى، القصة الثانية، اللعبة دائما كل سبعة. الفلوس لازم ناخذ سبعة. جهاز. يلا على. هاي حطيت حطه. أربعة. أسحب صابون. أنا لك أنا غير لعب. يلا. يلا، هاي نسيب قد دوشيش. ايه دوشيش. دوشيش. سين. يلا على. سين. مودي. السين. يلا على. عبالك ما عندي؟ بس نلعب السين. ما تقدر تسوي سين. يعرف طبعا، توب دوشي ب5 توب. يلا العب حمودي. ما عندي. اسحب. الله. اسحب. مرة ثانية. اسحب. ايوه، هاي والله سهل. ولك اسحب اسحب. شنو؟ ايه، اخير راح اطلع كم زين. يلا. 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 علاوي. دبا هذولي. العب عليوي. يلا عادي، مو هذا مشكلة. دومنت. اي دوم بعدك. يبقى لك. دومنت، لا. كذابة. 6 ب4. ايه، شنو؟ ما عندي، العب حمودي. ان شاء الله. اللعبة كل شيء لعبنا من زمان. يلا العب. شنو شنو غاد تقولوا لي؟ غير 2 ب6. 2 6، لا 6، لكم ريال، اياكم ريال. 6 7. يلا حمودي، عندك لا؟ اي، عندي هذا دور حموي علونا بالطاولة. يلا عليوي. يما حلو منه، شنو ما دومنا؟ يلا. دومنا. 5 و5 عندك. دومنا، كثروا له شوي ونحموضة. لا، ليش ما شرب راح يدومن؟ اي دائما ودائما. يلا، انت ما دومنت، مو ما دومنت. خليك صعب. ما عندك؟ ما عندي. دومان ثاني. بي شنو قبوانة شنو؟ يلا العب بدون نقاط. ايه، بدون نقاط، بدون. راد شو 5 5، يلا. الفيديو شو باردة، مع السلامة. مع العلامة.